السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم من جديد. النهاردة معانا حاجة جديدة جدا لحديث التخرج وطلاب كمان الفرقة الرابعة، كورس المعهد المصرفي التدريب من أجل التوظيف. ده كورس مهم جدا لكل المهتم بمجال العمل داخل البنوك أو القطاع المصرفي. مهم جدا الكورس ده لأن بيديك التكنيكال بتاع البنوك. هقول لكم النهارده ازاي ممكن نقدم على الكورس ده كمان وناخده، لان الكورس ده بيبقى ليه مجموعه اسسمنت بنمتحنها داخل المعهد المصرفي. لو عدينا فيها بناخد الكورس بيبقى مدته 30 يوم. طبعا بناخد فيه كل ما يخص القطاع المصرفي. تمام. طبعا اول حاجه بنعمل اكونت على موقع المعهد المصرفي، وهسيب لكم طبعا الموقع في الوصف. تمام. بعد كده بعد ما بنعمل اكونت بنبدأ ندخل نملى الفورم. نملى الفورم الخاصة بينا. تمام. طبعا هيفتح لي بالطريقة دي لان انا مسجل وعامل اكونت. هنبدأ يقول لك ايه ويلكم تو. الملفات طبعا هترفع صورة البطاقة وصورة شهادة الجامعة او افادة بالتقدير لو انت لسه في سنة رابعة، وشهادة الجيش للمتخرجين، والسيرة الذاتية. تمام. طبعا بدوس على دي عشان لو اعمل ابلود للحاجات دي. بعد ما بعمل ابلود برجع. طبعا في رسوم للاختبار 110، والكورس برضو ليه رسوم بتدفع بس رسوم رمزية مش كبيرة قوي. والاختبار ب110. بننزل اخر الصفحة تحت اللي هي اول صفحة فتحناها، بندوس على بار اسسمنت 110 وبنبدأ نختار الطريقة اللي هندفع بيها، وبنبدأ ندفع. بندوس نشوف انهي طريقة ندفع بيها وبنبدأ ندفع ب110. هيبدأ طبعا يجيب لنا بيانات الدفع. زي ما قلت لكم يا شباب. طبعا اول حاجة بندخل اسسمنت خاص بالمعهد المصرفي. بعد كده تمنه بيبقى 110. تمام. لازم اجتاز فيه في الانجليش بنسبة 60% فاكثر. سعر البرنامج للمصريين 680 جنيه. تمام. محتوياته طبعا مهارات الاتصال فعال ومبادئ التخطيط الاستراتيجي ومهارات الكتابة، وبعد كده حاجات خاصة بالخدمات المصرفية. طبعا قلنا اختبار تحديد مستوى للاختبارات، تاني تقييم اختبار نهائي، وتقييم السايكومتري. بعد كده البرنامج بيبقى عن طريق ليرنينج التعليم عن بعد. قلنا متاح لطلاب الفرقة الرابعة والخريجين بس بشرط ان التقدير يبقى جيد. ده كان شرح بسيط لبرنامج التدريب من اجل التوظيف اللي بيقدمه المعهد المصرفي المصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.